في هذا المقطع اللي كنشوفوا دابا، واحد الاب غادي يجري الحلبة ديال السباق وغادي يخرج ولده من ديك السيارة اللي كتشوفوا شعلت فيها العافيه. سبحان الله العظيم، وغادي يقدر يجبد المتسابق اللي هو الولد ديالو. في هذا المقطع غادي نشوفوا واحد التمساح. التمساح شنو غيدير لهاد الدرون؟ ولا واخا غادي يعليها، ولكن واخا هكداك غيوصل ليها. هذا داك الشريط، دوك الاشرطة الضوئية اللي الشينوا قدروا يصايبوا واحد كيتفاعل مع الاصوات كما كتشوفوا في هذا الفيديو. شوف سبحان الله العظيم الاعصار اللي غادي يضرب في هاد الولاية، كيقولوا في شي ولاية امريكية. شوف القوة ديال الله سبحانه وتعالى، ومازال غادي تشوفوا في هاد المنظر هذا. شوف شنو غيدير لديك الطوموبيل. شوف القوة ديال الريح سبحان الله العظيم، غيهزها وغيرميها من فوق ديك القندر. لا اله الا الله. شوف القوة ديال الريح سبحان الله العظيم. يعني واحد العاصفة كانت مجهدة بزاف. ما غادي يخلي حتى شي حاجة، ديور، الشجر، سبحان الله العظيم. شوف العظمة ديال الله سبحانه وتعالى. تعقلوا على داك البرنامج الشهير ديال الحصن، البرنامج الياباني، بغاو يعاودوا بحالو ولكن بطريقة واحدة أخرى. شكون يقدر يدوز من هادي؟ كيفاش غادي دير؟ هما كيدورو بواحد السرعة، طاكي من تحت يضربوك من الفوق، طاكي من الفوق يضربوك من تحت. المهم خصك تاكل العصا عاد دوز. والو، غتاكل العصا، غتاكل العصا. اغلبهم يعني رجال كبار، يعني ماشي شباب صغار. لا العصا مزيان. ونمشيو للهند. الهند ودوك الخرافات ديالهم والاحتفالات ديالهم. شوف هذا المهرجان، الله اعلم عاوتاني شنو عندهم في داك البرج اللي مطلعين، وش من اله هازينو في داك ولكن غيهبط عليهم سبحان الله العظيم. شوفوا معايا هاد المقطع هذا كيبين واحد عمال شي بلديه في الصين غيطيحوا واحد العش ديال هاد الطائر هذا. شو مني غيجي وغادي واحد اللقطة غيهز راسو للسما سبحان الله العظيم، بحال كيشكي الله سبحانه وتعالى. شوف وغيعاودوا يبنيو له العش ديالو سبحان الله. هاد الشفار بغى يحل الباب ديال الطوموبيل، المشكلة ان مولاتها لداخل، ولكن هو ما كيشوفهاش حيت جات فين حتى غيحل الباب عليها. وهنا غيمشي عادي بحال ما واقع والو، صافي دار محاولة ما صدقاتش صافي. شوفوا معايا الظاهرة هادي، شي واحد كيعرف شي تفسير لهاد الظاهرة. شوف داك الصهريج كيفاش غادي يدير سبحان الله، غادي تجمع. لان بحال هاد الصهاريج راه كيكونوا من الحديد اولا الالومنيوم ولا يقدر يكون حتى بلاستيك، ولكن شكون اللي غادي يخليه يوقع له بحال هكا؟ كيفاش وقع له الله اعلم. المهم اللي عرف التفسير ديال هاد الظاهرة يكتبها لنا في التعليق. هادو مزارع ديال الطاقة الشمسية في الصين، كيمشيو للجبال ودوك البلايص اللي هذا وكيديروا المزارع ديال الطاقة الشمسية. شوفوا هاد المصور اللي كيصور هاد المتسابقين اللي كيديروا هاد الرياضة ديال التزلج في الجبال. انا كيبان ليا هو يعني المهارة ديالو هو اكثر منه، وراه غادي وشاد الكاميرا في يدو. تخيل معايا تفيق شي صباح وتخرج من داركم وتلقى بحال هاد المنظر هذا، هاد العناكب هادو منتشرين ومغطيين الدنيا، سبحان الله العظيم. هادي في لندن، كتحط البيكالا ديالك، الشفار كيجيب معاه sac فيه disque ديال القطيع، كحل البيكالا كيزيد. Tell 'em ain't a fan that. Tell 'em ain't a fan that. We blazing flames, stacking up shit, we don't let up. Hitting this shit, hurt a legs up. Bad little bitch wanna play with my chain. Told her to bring all her friends for the game. We got 放小白，小白一天没吃饭了，兄弟们啊，别这一吃尝一尝一尝，对，吃吧。 شوف هاد الطائر هذا الحجم ديالو 小白吃鱼厉害，炸鱼更厉害。 شوف كيفاش 兄弟 غادي 们 يدير 喜欢 ياكل 户外 هاد 运动 الحوت 要 هذا. 点 شوف 红心啊，关注我们就看到直播了。白天捕鱼，晚上卖鱼啊，点关注看直播。网上都先吃大的，你今天咋吃小的了？还吃不吃啊？ صافي ما 就吃 يقدرش 这两 يزيد. 条吗？ صافي ما بقى له فين يزيد هكذاك، وغيحاول يهز هذيك الكبيرة، ولكن غيلقى راسو صافي 再整两条。 دار ال plan. 啊！我去，我去，说不吃大的，他一看他吃大的了，但是兄弟们他卡喉咙了啊，有点干。 سبحان 关注 الله 啊，看直播兄弟们啊，点关注就看到我们直播了啊。 دار واحد المحاولة ولكن I know she like it 'cause ولا واحد الشهرية في الصين، بحال واحد ال train غادي بحال شي قطار جاي، سبحان الله العظيم. هذا المقطع حتى هو في الصين. شوف الجبال كيفاش كيحفروهم، هاد الجبال اللي كيبانو دابا راه جبال صخرية، يعني ماشي. شوف على طريق كيفاش دايرة كاملة فيراجات. هاد خونا غينسى ما غاديش يحل ديك الباراشوت ديالو حتى غيقرب للماء، يعني مع حلها مع طاح. شو هاد الشفار شنو قال له راسو في ميريكان، غيتخبع في ميكا ديال الزبل وغيجي باش يهز ديك الكرتونه اللي قدام الدار. هما عندهم في ميريكان فاش كيجي ال livreur كيحط لك يعني ديك الطلبيه ديالك غير قدام الباب، الا ما لقاكش وكيمشي فحالو. حيت عارف ان الكاميرا راه كاينه قدام الباب، ولا جا غادي تصورو غيتعرف شكون. ما بان له غير الميكا ديال الزبل. شو على فكرة كيفاش طاحت عليه. في الهند عاوتاني شوف كيعبدوا البقر الاله ديالهم، ساعة الاله ديالهم خرج في هاد من الموطور وغير شوية لاحو تحت الكاميو. شوف سبحان الله العظيم هاد المنظر هذا من الصين كيبان لك بحال شي بحر ديال السحب. شوف هنايا هاد البنت.